البركان الضخم في أمريكا يثور مجددا. بركان هاواي يثور مجددا ويطلق النيران. سيل من الحمم المنصهرة تنهمر من فوهة البركان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية بنذكركم بالصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ولا تنسوا الاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. بدأ بركان كيلاوايا في هاواي بالثوران داخل فوهته العليا الخميس حسب ما ذكرت هيئة المسح الجيولوجي الأمريكية، وذلك بعد أقل من شهر من توقف البركان وجاره الأكبر مونا لوا عن إطلاق الحمم البركانية. قالت الهيئة إن مرصد بركان هاواي اكتشف توهجا في صور كاميرا الويب تشير إلى أن كيلاوايا بدأ في الثوران داخل فوهة هيلاماو في قمة البركان. بركان كيلاوايا تقع قمة كيلاوايا داخل حديقة براكين هاواي الوطنية وبعيدا عن المجتمعات السكنية. يعد كيلاوايا أحد أكثر البراكين نشاطا في العالم. ثار آخر مرة لمدة 16 شهرا بدءا من سبتمبر 2021 لمدة أسبوعين تقريبا، بدأ من 27 نوفمبر. شهدت هاواي بركانين يقذفان حمما جنبا إلى جنب عندما ثار مونا لوا لأول مرة منذ 38 عاما، وتوقف كلا البركانين على الانفجار في وقت واحد تقريبا. وفي وقت سابق الخميس رفعت هيئة المسح الجيولوجي الأمريكية مستوى التأهب لبركان كيلاوايا بسبب علامات على أن الصهارة تتحرك نحو السطح إلى القمة، في إشارة إلى احتمال ثوران البركان، وقد كان. سلم يا رب سلم. شكرا جزيلا، دمتم في أمان الله.